يسعد أوقاتكم. تعالوا نعمل كيكة شوكولا غرقانة بصوص الشوكولا بدون إضافة الشوكولا. بمضرب كهربائي رح نضيف كوب من الكاكاو مع كوب من السكر مع إضافة الزيت تدريجيا ليسمك صوص الشوكولا. ممكن نضيف ربع كوب حليب، هون أضفت ملعقة كبيرة من النسكافيه ليعطيني نكهة طيبة. صوص الشوكولا صار جاهز معنا. بوعاء تاني رح أضيف 4 بيضات مع ظرفين من الفانيليا وأمزجها منيح مع نص كوب من المي، وكمان رح أضيف 3/4 صوص الشوكولا اللي حضرناه. نخلط المكونات منيح ونضيف كوب ونص من الدقيق مع ظرف بيكنج باودر 10 جرامات. نمزج المكونات تماما مع بعض. لو حسينا القوام سميك نضيف ربع كوب من المي حتى يعطينا قوام مثالي مثل هيك. نخبز الكيك لمدة 35 دقيقة، 25 من تحت و10 من فوق. ما شاء الله الكيك مرتفع وهش، نعمل فيه حفر صغيرة حتى يتشرب صوص الشوكولا تماما. ندخله على البراد لمدة ساعتين وبعدين نقدمه. أسهل طريقة كيك شوكولا super yummy. وبس هيك والله.